وتمتد قناة السويس من الشمال إلى الجنوب عبر برزخ السويس ليصل البحر المتوسط بالبحر الأحمر، وهي تفصل بين قارتي آسيا وإفريقيا، وتعد أقصر الطرق البحرية بين أوروبا والبلدان الواقعة حول المحيط الهندي وغرب المحيط الهادئ. وتوفير الوقت والمسافة هو ما تحققه القناة، وبالتالي وفر في تكاليف تشغيل السفن العابرة بها. بأكثر من 10% من حجم التجارة العالمية و22% من تجارة الحاويات، تأتي قناة السويس لتتصدر أهم ممرات حركة التجارة العالمية، ويبرهن على ذلك أزمة السفينة الجانحة التي أغلقت الممر الملاحي للقناة لتوقف بذلك تدفق حركة التجارة ووصول السلع والمنتجات إلى مقصدها، مما أدى إلى تعطل حركة الملاحة العالمية وارتفاع أسعار النفط العالمية بنحو 2.5%. وباعتبار قناة السويس همزة الوصل بين مراكز الإنتاج ومراكز الاستهلاك، فهي تربط بين دول منطقة الشرق الأقصى ودول منطقة الشرق الأوسط وأوروبا وأمريكا، وتوفر بين 8 إلى 11 يوما أمام السفن المارة من الشرق الأقصى إلى أوروبا، بالمقارنة بما ستستغرقه إذا ما أخذت الخط الملاحي التقليدي والذي يمر بطريق رأس الرجاء الصالح. وبافتتاح قناة السويس الجديدة في عام 2015 فقد عظمت البلاد من قيمة ومكانة قناة السويس، حيث أسهم ذلك في تقليص فترة العبور نحو 11 ساعة إضافية. ومن المميزات الأخرى لقناة السويس التي لا تقل أهمية عن تقليص المدة الزمنية لعبور السفن أنها أطول قناة ملاحية في العالم، وحركة الملاحة فيها تتعاقب ليلا ونهارا، وهي مهيئة لعمليات التوسيع والتعميق كلما لزم الأمر، لمجابهة ما يحدث من تطوير في أحجام وحمولات السفن، فضلا عن أنها مزودة بأحدث شبكات الرادار والكمبيوتر لتكشف وتتابع حركة السفن على طول القناة، وتتيح بذلك إمكانية التدخل في أوقات الطوارئ.